وبلحظة فوز، لان طلع اللي بداخله، ما طلع الماشي على لسانه. طلع كلمة العراق ايش تعني لك يونس؟ العراق روحي. عراق عراق عراق، هذا.